يقول المهرة اللي فارقه بالزين من بد المهار، جموح طبعه ما يروضها سوى خيالها، منها عيون الخيل لا مرت من الهيبة اتغار، ثقيلة الممشى وتجمح لو تشوفها أضلالها، من الحلا فيها كبر ومن الدلع فيها شقار، ومن الهدوء فيها سحة وروحت في فالها تلفح شعرها، والهوى لا مرها ثم استدار مثل الفتون اللي رقصت قدام بيها وخالها، أصيلة متسلسلة من أصل ما فيها انحدار، معرضة تغري النسب وأهل الحسب بفضالها، في ناصيتها كان للشمس ومباديها انكسار، وكان صوت حافرها مطر يمطر وغطى جالها، مهرة جمال من مرابط عز واسماء كبار، اليا تثنت كانها بين الخيول الحالها، واليا مشت يطري عليك الهوش وحروب التتار، واليا وقفت تحفه تفهي الناس وهي اقبالها، واليا عدت ما تحب غير المركز الاول وكسب الانتصار، واليا هدت كان السحب فوق الثرى تبرالها، لو جاءوا اعظم سايسين الخيل من شتى الديار ما جابوا اقصاها ولا يدرون وش يحلالها، يحلالها عسفي وقلبي والقصايد يوم صار عنانها، في وسط كفي والغراء خيالها، غرة ترف ومحجلة والوجه مطلع النهار، من راسها لقدامها تفرق بكل خصالها، كان عينها عين النداوي لطلع الصيدة وطار عقبه لطمها فالهوى لين اختلف موالها، وكان عنقها بين القصر والطول وقف واستخار، وكان القوايم كل وحدة رايحة في حالها، وكان ردفها يوم التحق في الخصر وقف واستدار، وكان خصرها صر الذهب واللي ربطها شالها، من أمها تارف حلا تارف خجل تارف عفار، فالغنج ممساها وفي حضن الترف مقيالها، لقلت وين الصبح شالت من على الوجه الخمار، ولقلت وين الليل تفهق من شعرها شالها، ولقلت وين الموت قالت في الشفاه أم الحمار، ولقلت وين الميزة تأشر الحبة خالها، وصوفها من كل وصف من ملامحها اتغار، عيونها سموها غرورها دلالها، لدنقت دنق لها غيم السماء قدر ووقار، محد حسد فيها وهي الدنق سوى سلسالها، حبيبتي ما هي بحي الله لكنها نور دار، محد درى من وين مربطها ولا من زالها، لي الشرف في حبها لو حبها أصعب خيار، ولها الشرف إني أنا بدل العرب حلالها.